السلام عليكم ورحمة الله. توقعات ليلى عبد اللطيف الجديدة لعام 2026 المرعبة بدأت، وما سيحدث حقا مرعب. في البداية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل التوقعات. هو إيه اللي قالته ليلى عبد اللطيف من كام ساعة وقلب الدنيا من وقتها، واللي أكدت إنها هيحصل في شهر 5؟ وبعدين هي إزاي تقدر تعرف المستقبل بالدقة دي لما قالت إن كل الأنظار بتتجه لملك الأردن بسبب بعض التطورات على الأردن والجيش الأردني يتأهب؟ معقول ليلى عبد اللطيف كانت عارفة اللقاء اللي حصل مع جلالة الملك عبد الله ملك الأردن، بل وعرفت مقدار الضغط اللي هيكون عليه من قرار يتفرض من قبل، حتى قبل ما يحصل بثلاث شهور؟ طيب بلاش دي، لما قالت ستكون مصر أمام مواجهة أكبر امتحان سياسي ووطني في تاريخ مصر، طيب فهمني إزاي عرفت إن اللي حدث ده أو هيحصل في مصر أو على حدود مصر من قبلها برضو بكام شهر، مع إن مفيش لا محلل سياسي ولا غيره كان يتوقع، ولا أحد يحلم بإن ده يحصل من الأساس؟ طيب بلاش مصر والأردن، إزاي قدرت ليلى عبد اللطيف إنها تعرف باللي هيحصل في سوريا بالحرف الواحد وسقوط الأسد، وكأنها هي اللي كاتبة السيناريو بالكامل لما قالت الناس بتنام وتقوم فجأة بتكون انتهت وقلقانة على الرئيس بشار الأسد؟ لا كده الموضوع في سر غريب. ما وقفتش ليلى عبد اللطيف لغاية هنا، دي قالت إن القادم للعالم والبلاد العربية تحديدا لم ولن يخطر على قلب بشر، وأكدت إن سنة 2025 هتكون هي أصعب سنة هتمر على العالم بالكامل بظواهره الطبيعية والصناعية، هتحصل لأول مرة في التاريخ. للأسف كل اللي قالته ليلى عبد اللطيف حصل في سنة 2025. نروح لسنة 2026 واللي هتتوقعه ليلى عبد اللطيف في أحداث مرعبة هتقلب موازين العالم بالكامل، بداية من حرب عالمية ثالثة هيتم استخدام الحل فيها لأول مرة في التاريخ وفي الدول العربية بالتحديد، بالإضافة لزلزال عظيم هيهز دول شمال أفريقيا بالكامل، سمته ليلى عبد اللطيف بزلزال القيامة. بل وبتقول إن هيحصل غمر لمدينة ساحلية كاملة برضه في شمال أفريقيا نتيجة لزلزال القيامة، واللي هيعمل أقوى موجة قادمة من البحر المتوسط خلال أقل من شهر من الآن، أو تحديدا في شهر 5، وده بالإضافة لتنبؤات تانية جديدة أعظم مما تتخيل. فيا ترى قالت إيه وتنبأت بإيه؟ وليه كله حاليا بيتكلم عن آخر تصريح؟ والأهم إزاي بتعرف المستقبل؟ لأن عايز أقول إنها بالفعل بتشوف المستقبل، لكن بشكل مستحيل ما يخطر لكش على بال، واللي بيأكد إن القادم مرعب بالفعل. فحضر نفسك لحلقة من العيار الثقيل. نبدأ معا، بس ما ننساش يا ترى اشتراك في القناة ولايك للفيديو. الحقيقة الكاملة لتنبؤات ليلى عبد اللطيف الأخيرة، واللي على وشك إنها تقلب موازين العالم بالكامل خلال أيام 2026 القليلة القادمة، واللي بيحصل حاليا في البلاد العربية والعالم، واللي متوقع أنه يحصل خلال الأيام القادمة حرفيا لم ولن يخطر على قلب بشر. فالأرض بتتحول لشكل مختلف تماما عن السابق. كل الأدلة بتأكد أنها بالفعل بتنحصر لبداية ظهور علامات النهاية الكبرى وقريب جدا. لكن علشان تطلع ليلى عبد اللطيف فجأة كده بعد غياب استمر لأكثر من 3 شهور كاملة وتتنبأ، عارفين إن الله لا يعلم، عارفين إن إحنا لا يعلم الغيب إلا الله سبحانه وتعالى. فتعالى بقى أقول لك إيه اللي قالته ليلى عبد اللطيف وإزاي عرفت إنه هيحصل خلال الأيام القادمة. ليلى عبد اللطيف وراها سر غريب جدا، وهي صغيرة من قبل التوقعات وقرأت المستقبل، والشهرة والمجد ازداد عندها. ليلى عبد اللطيف كانت متجوزة من راجل سعودي اسمه حميد أو حميد، والغريب إن في نفس ليلة طلاقها من حميد ده غادر عالمنا بشكل مفاجئ، وحتى الطب الشرعي معرفش يحدد السبب الغريب
اللي مات فيه زوج ليلى عبد اللطيف. طبعًا اتجوّزت من رجل أعمال لبناني اسمه منصور، واستمر الزواج من 2007 ل2015 وبعدها حصل الطلاق. لكن الغريب إنه لقى نفسه مصير جوزها الأول، وبرضه ما حدش عارف ده حصل ليه ولا إزاي، والموضوع اتقفل تمامًا. وهنا بقى ظهرت علامات استفهام كبيرة جدًا على ليلى عبد اللطيف، لإن إزاي نفس المصير يحصل لنفس الزوجين بعد الطلاق من ليلى عبد اللطيف بساعات قليلة، وبرضه الاتنين لسبب مجهول تمامًا، غريبة. طيب تعالَ نرجع بالزمن لورا شوية، لإن الغرابة هتزيد أكتر وأكتر بشكل لا يُصدّق. فمثلًا ليلى عبد اللطيف والدها مصري من أشهر علماء المسلمين، وكان إمام الجامع الأزهر ومفتي بمكانة عظيمة جدًا والكل يعرفه. أما أم ليلى عبد اللطيف فكانت عارضة أزياء لبنانية شهيرة. إزاي بقى شخصين بُعاد عن بعض للدرجة دي اتجوّزوا بالغرابة دي، واللي نتيجة الزواج ما بينهم ظهرت ليلى عبد اللطيف، الطفلة الجميلة والغريبة والمُريب واللي قالب الدنيا في عالمنا حاليًا. ومرّت سنين ووصلت ليلى عبد اللطيف لأول سنة في الجامعة، وهنا بدأت قدرتها الخارقة على التنبؤ بالمستقبل. توقّعت ليلى عبد اللطيف وعندها 19 سنة لمّا توقّعت إن جدها الكبير هيروح الحِج، وساعتها كُلّه فرح. لكن كمّلت وقالت إنه مش هيرجع تاني لهنا مرّة أخرى، وهنا الكل ما صدّقهاش إطلاقًا. لكن تمُر الأيام وجدها بالفعل يروح الحِج وربنا يتوفّاه هناك وما بيرجعش تاني. المفروض بقى إن ليلى عبد اللطيف تزعل، صح كده؟ أحب أقول لك إن ما حصلش، لإن الكل أكد إنها كانت مبسوطة جدًا، لإن توقُّعها طلع صح زي ما حكت بالضبط. ومن اللحظة دي بدأت معجزة ليلى عبد اللطيف الغريبة في قراءة ومعرفة المستقبل، واللي بيُصدّق بالفعل. ليلى عبد اللطيف بدأت من اللحظة دي تقول لعيلتها وأصحابها في الجامعة توقعات غريبة وغير متوقعة، لكن المفاجأة إن هي كانت بتحصل بالحرف الواحد. الموضوع اتطور منها فيها بعد كده بسرعة، فبدأت ليلى عبد اللطيف صيتها يذيع وشهرتها بتزيد أكثر وأكثر، وبدأت تكون ليها صلات وعلاقات قوية مع رجال أعمال مشهورين في الوطن العربي. وبدأت ليلى عبد اللطيف في الظهور. وركز معايا لأن من اللحظة دي هتبدأ المتعة بتوقعات وتنبؤات كبيرة. في سنة 2009 كانت لحظة الميلاد الرسمية لليلى عبد اللطيف بتوقعات هزت العالم بالكامل، بعد ما وصل تليفون غريب لرئيس قناة لبنانية مشهورة من مسؤول كبير، وطلب المسؤول من رئيس القناة إن ليلى عبد اللطيف هتطلع معاهم الليلة على القناة مع أشهر مذيع عربي اسمه نيشان، وقال إن الحلقة دي هتطلع ترند لأول مرة. فطلعت ليلى عبد اللطيف في البرنامج فعلا، وتوقعت في الحلقة سقوط أكثر من أنظمة عربية. والمريب إن حصل فعلا في تونس ومصر وليبيا، والأغرب إن هي توقعت اللي هيحصل في عام 2020 و25 بالظبط، وإن الناس كلها تقعد في البيت، وبرضه حصل بالظبط. ومن ساعتها توقعات ليلى عبد اللطيف بقت بتحرك رجال الأعمال لدرجة إنهم بدأوا يستدعوها شخصيًا علشان تقرا لهم المستقبل. والمريب إن كلامها كان بيحصل ويتحقق بالحرف الواحد. توقعات عادية، بل هي أكبر من كده بكتير. خلّيني أقول لك على بعض التوقعات اللي نجحت فيها ليلى عبد اللطيف وحصلت بالفعل. وتحديدًا توقعت هزة تركيا وسوريا من سنتين، وحصلت توقعات هزة المغرب بقوة 7 ريختر برضه حصلت. توقعت نهاية وديع ابن الفنان جورج وسوف، وبرضه وحصل بالفعل. توقعت انفصال الممثلة ياسمين عبد العزيز والممثل أحمد العوضي، وبرضه حصل. ياسمين عبد العزيز انفصلت عن زوجها أحمد العوضي، يعني توقعاتها بتحصل فعلا، بالرغم إن مفيش أي تفسير منطقي لعلمها بالغريب أو المستقبل. فتوقعت الجديد والجديد، وما زالت بتتوقع المرعب. إن هي قالت برضه إن في زلزال هيضرب عمق البحر المتوسط، واللي هينتج عنه تسونامي عملاق يوصل لتركيا والمغرب وتونس والجزائر. لكن الظلام هيغطي البلاد المطلة على البحر الأبيض المتوسط والأيام طويلة. قالت إن هي بتتوجه لأنظار العالم بالكامل،
وخاصة الإعلام إلى حضور علماء من ناسا شخصيا لدراسة الظاهرة والمريبة. مش هيقدر العلماء على مستوى العالم إنه يعرفوا السبب، لكن الظاهرة هتكون مفاجأة وملهاش أي أسباب حقيقية. توقعات ليلى عبد اللطيف مبهرة، وكان بينتظرها وحاليا بينتظرها الجميع في كل وقت وفي كل آن، إلى توقعات جديدة إن شاء الله. وتحياتي لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.